هي دي أول حاجة هتحطيها يا أول حاجة الإكسل. اوكي، ادي الكولوم. كولوم تاني افضل بقى اعمل كولومز، او ممكن عادي ما اعملش أو كده. ممكن نعمل جدول عادي. ممكن نعمل احنا جدول يدوي. بالظبط، وبعد كده نروح محددينه. مش لازم اعمل اللي انا عملته ده، بس انت عندك ايه امكانيه ان انت تعمل ايه؟ تنسيت تيبل جاهز يعني. انا ممكن اجي هنا على الخانه اللي انا واقف فيها ديت واعمل عادي العمود، اسمي مثلا العمود الاول دوت اسميه ايه؟ اي دي. عارفين يعني ايه اي دي؟ رقم الموظف. اي موظف في شركه او اي حد في جامعه او كده بيبقى ليه اي دي. بيبقى ليه برضو اسم نيم مثلا، هيبقى ليه اي دي وليه نيم. وفي مثلا ايدج، سنه كام سنه. وفي مثلا سالري ده اللي هو الايه؟